الطيران الحربي يقصف مدينة اللطامنة بريف حماة. قصف بالطيران الحربي على مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي، والدخان يتصاعد. 9/12/2016، ولا يزال الطيران الحربي في الأجواء، ولا يزال الطيران الحربي في الأجواء.